السلام عليكم. في الفيديو هذا غادي نشوفوا العروض الخاصة بنهار الجمعة 7 غشت في كاع بيمات اللي كاين في المغرب، لان هذا كيكون عرض وطني. وملي كنقولوا عرض وطني فراه جميع بيمات كيكون فيهم نفس العرض، كيبقى غير على حساب كل BIM والكميه اللي عنده. نبداو على بركة الله بالبانيني هذه اللي كتجي صراحة يعني شكلا الشكل ديالها زوين بزاف بزاف. بالنسبة للثمن كتبقى ب 140 درهم. لاحظوا معايا الشكل ديالها كتجي فنه فنه بزاف. بالنسبة لهنا الداخل غادي تشوفوا معايا راه فيها دوك الشراطي اولا الخطوط ديال باش كنغريو، ومن تحت راه كتجي simple، يعني بغينا نخدموا بها plancha ولا نخدموا بها شي حاجة هكذا ديال القلي، يعني كتخدم على جوج ديال الجهات. بثمنها كتبقى 140، bonne affaire. بالنسبة لهذه راه فيها جوج ديال les tranches كما كتشوفوا معايا هنايا. هذه الصورة هذه غير هنا راها خدامه، يعني البخار خارج منها. العجينة ديال les gaufres راه كاينه في الداخل ديالها. بالنسبة لثمنها راها كتبقى ب 150 درهم. وبالنسبة للجودة ديالها فراه الاغلبية ديال الناس شكروها. كاين الناس اللي كيقولوا انها راه كتشد شوية ديال الوقت في السخونيه، ولكن الاغلبية راه شكر الاله الهوائية هذه. فراه كان جابتها بين من قبل وكان دايرة 800 درهم. الثمن ديالها حاليا في التخفيض راه دايرة 700 درهم، وفيها جوج ديال الطبقات اولا جوج ديال les paniers ديال الزاج. بالنسبة هنا كتشوفوا معايا راه قلايه هوائية بدون زيت. بالنسبة للسعة ديال هذوك les paniers ديالها ديال الزاج اللي وحده على وحده، كاينه صغيرة كتهز ايترو ونص والكبيرة كتهز 4 ديال لتر، راه يعني كتجي وحده على وحده. وكما قلت راه الثمن ديالها كيبقى ب 700 درهم. بالنسبة la planche هذه اولا هاد المقلاة الكهربائية حتى هي هادو ولا عليهم طلب بزاف وحتى هما عمليين. هذه كتبقى ب 230 درهم، la marque Impérial، وغادي تكون حتى هي نهار الجمعة. وهذا هو الشكل الحقيقي ديالها، وصراحة شي حاجة اللي هي زوينة معتبره، يعني هذا هو الشكل ديالها. غادي يكون كذلك حتى ال batteur اولا الخلاط الكهربائي. بالنسبة la marque ديالو Dutchman. بالنسبة يعني الثمن ديالو كيبقى ب 100 درهم وكيجي بهذا الشكل هذا، وكيجيو فيه جوج ديال les fouets. هذا هو الشكل ديالو. بالنسبة لهذه الاله او لهذا الخلاط، هذه خلاط ومصفات، يعني كنقدروا نصفيو فيها الربيع ديالنا، الخص، بزاف ديال الحويجات. بالنسبة للثمن ديالها راها كتبقى ب 50 درهم. بالنسبة للفرفاره هذه فراه كان جابتها من قبل BIM، la marque Alaska. فيها ثلاثة ديال يعني ديال التموضعات واعرة بالجهد. وهنايا غنخلي لكم دليل من المواقع اللي كيشاركوا معكم الناس، يعني هذه صراحة يشهد لها واعرة واعرة بالجهد. كيمكن يعني نخلوها هكذا بواحد الشكل هي واقفة اولا نحطوها. هادو التموضعات بثلاثة اللي فيها. بالنسبة للثمن 220 درهم، كان جابتها من قبل وشي حاجة اللي واعرة. وهذه الماكينة ديال الصابون من la marque Candy اللي غادي تكون في BIM واللي كتهز 8 كيلو، فيها 16 programme. هذه كتبقى ب 2300 درهم. ولا وصلتي حتى لهنا ما تنساونيش بالدعم ديالكم ب like واشتراك من فضلكم. غادي تكون حتى هذه الماكينة ديال القهوة واللي كتبقى ب 700 درهم، وهذا هو الشكل الحقيقي ديالها. كذلك غادي يكون مجموعة ديال الكاسرونات، كاسرونات مقالي غارقين. الثمن ديالهم كاين من 170 درهم. بالنسبة لهادو 170 درهم راه فيهم طاقم ديال ثلاثة ديال البياسات، صغيرة كبيرة ومتوسطه. غادي تكون كذلك حتى مجموعة ديال الكاسرونات اللي غادي يكونوا فيهم حتى هما طاقم ديال ثلاثة واللي كيبقى ب 70 درهم تقريبا، 59 درهم، يعني 60 درهم. وكاين كذلك حتى كاسرونه غارقة اللي كتبقى ب 100 درهم، الشكل ديالها زوين وثقيله. وبالنسبة لليمون غادي يكون هذا الشكل هذا اللي كيجي هكا طويل. بالنسبة لثمنه راه كيبقاو ب 80 درهم. غادي تشوفوا فيه لوينات كثيرة متعددة، ال moule اللي هو ثقيل عملي وديال الكرانيت. وغادي يكونوا حتى هاد القريعات اللي كيكونوا بلا paille. بالنسبة لثمنهم كيبقاو 12 درهم، فيهم 500 مليل. هادو راه موجودين في الاسواق الكبرى، يعني متوفرين كثره. وهاد جوج قريعات هادو راه وحده كتبقى ب 15 وحده كتبقى ب 20، يعني الكبيرة والصغيرة. بالنسبة لهاد السلة او هاد ال panier ديال الخبز كتجي بالشكل هذا من الداخل، فيها 21 على 21، يعني في العلو على 10 تقريبا ونص. بالنسبة للثمن كتبقى ب 60 درهم. شوفوا معايا الطاقم هذا، هاد الحلاوة هذه. هذا طاقم اللي هو زويون متكون من 6 ديال القطع، قطع ديال الزاج. هنا غادي نقول لكم انهم راه هما متوفرين في الاسواق الكبرى، ولكن كاينين راه كاين حتى اللي ديال البلاستيك، وهذاك البلاستيك ديالهم يعني واحد ال qualité اللي هي زويونه. الا شفتو ما كيبانش بلاستيك، كيبان زاج. ولكن هادو اللي غادي تجيب BIM في هاد الجمعة هذه فراهم ديال الزاج، وكتجي في هذيك الغطايه ديال البومبو، هاد الغطايات اللي زوينين. وبالنسبة للثمن كيبقاو ب 150 درهم، 6 ديال القطع زاج. بالنسبة للكويسات هادو حتى هما فنين. بالنسبة لثمنهم كيبقاو ب 50 درهم، كانوا جابوهم BIM من قبل ب 60 درهم، 6 ديال القطع كيجيو بالطبيصيل ديالهم. لاحظوا معايا هذا هو الشكل ديالهم. هادو هما الطبيصلات اللي هما زويونين ديال الزاج في هذا اللون هذا. Les tasses و les sous-tasses. بالنسبة كيما كيكون الثمن ديالهم في الثمن ديال التخفيض راهم كيبقاو ب 50 درهم. غادي يكونوا كراسة اللي هما pliables، غادي يكونوا بزاف ديال اللوينات فيهم. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقاو ب 250 درهم. وبالنسبة للصالون هذا اللي متكون من 4 ديال القطع، اللي كيقدر يجي في التيراس يقدر يجي في الجرده، كيبقى ب 1100 درهم، واللي كيتكون من 3 ديال الكريسيات وطبيله. وهنا الصورة راه موضحين فيها جميع المقاسات. غادي يكونوا كذلك حتى سيكان باحجام الوان واشكال مختلفة. بالنسبة لهذا راه isotherme كيبقى ب 34 درهم، وهذا هو الشكل ديالو، غادي يكونوا فيه لوينات. بالنسبة لهذا راه كيبقى ب 100 درهم. هذا راه حقيبة ديال السفر كيهز 35 لتر، يعني تبارك الله راه ما شاء الله كبير. غادي يكونوا هاد السويكات هادو بالنسبة لثمنهم راه 50 درهم، وفيهم لوينات مختلفة، فيهم ال rose، فيهم البيج، فيهم الكحل. وغادي يكونوا حتى تروسات. بالنسبة للتروسات كاينه صغيرة وكاينه ال moyenne. بالنسبة للصغيره راه كتبقى ب 20 درهم، وبالنسبة للكبيره راه كتبقى ب 30 درهم، حتى هما فيهم الوينات. اما بالنسبة للسنيدرات فغادي يكونوا ديال الرجال وغادي يكونوا كذلك ديال العيالات. بالنسبة للثمن نفس الثمن 50 درهم. بالنسبة للمقاسات ديال الرجال فراه كيبداو من 40، من تقريبا 40 حتى ل 45. وبالنسبة للمقاسات ديال العيالات كيبقاو تقريبا تيبداو من 36 حتى ل 41، يعني في المقاسات. بالنسبة للثمن 50 درهم. بالنسبة للالعاب ديال الوليدات الصغار غادي تكون trottinette هذه اللي كتبدا بالعمر ديالها ابتداء من 3 ديال السنوات، غادي يكونوا فيها 3 ديال اللوينات، فيها الليموني، فيها ال rose، وفيها الزرق، كتبقى ب 180 درهم. غادي يكون حتى هذا ال protège، هذا protège صراحة زوين، انا ننصحكم تاخذوه الوليدات. فيه 3 ديال القطع ديال اليدين وديال الركيبات، كيبقى ب 50 درهم. هاد المضربات هادو بالتنيسه ديالهم كيبقاو ب 200 درهم، الثمن ديال التخفيض من قبل كانوا بكثر، وجاني الثمن ديالهم صراحة طالع شي شوية. غادي يكونوا العاب كثيرة، منهم هاد الدومه اللي كيبقاو ب 70 درهم، هاد الكتب ديال التلوين المائية اللي كيبقاو ب 35 درهم، يعني في الثمن ديال التخفيض. بالنسبة لهاد السيارة هذه زويونه كتبقى 34 درهم، فيها 100 قطعه يعني كيتركبوا.